السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مدونة حبيب لمعلومات. إن شاء الله في هذا الفيديو كيفاش نربح يوميا 10 دولار عن طريق بطاقة رودو باي أو بدينار جزائري، تربح يوميا 200,000 بطريقة سهلة جدا بدعوة الأصدقاء فقط. أولا دخول إلى بطاقة رودو باي، لازم لك تكون فاتح حساب أو بطاقة رودو باي، ولازم تكون مفعل ببطاقة التعريف الوطنية ببطاقة رودو باي، وكذلك لازم demander بطاقة افتراضية نتاع رودو باي. ومن بعد واش دير؟ تحوس تربح يوميا 10 دولار بالدراهم الجزائرية خاوتي، هي 200,000. كيفاش؟ هنا يعطي هذه الواجهة خاوتي. من بعد حنا واش ندير؟ نروح إيداع وكسب. شفتوا هذه خاوتي نتاع هدايا، هدية نكليكو عليها. هنايا واش يقول لك؟ هنايا يقول لك اي شخص يسجل من الرابط نتاعك ويفعل حساب نتاعو ببطاقة التعريف الوطنية، وكذلك ي demander بطاقة افتراضية ب10 دولار، عندك نسبة الأرباح هي 2.51، معناها بدراهمنا خاوتي تقريبا 50,000، معناها تربح كل يوم 50,000، معناها تجيب 10 إحالات ولا 5 إحالات تقريبا عندك كل 200,000. 200,000 شكون يعطيك خاوتي؟ وتقدر تشري بها وتقدر تحول بها إلى منصة باينانس وتخرجها عن طريق بريدي موب. دوك احنا واش نديرو؟ هنا واش يقول لك خاوتي؟ هنايا قم بدعوة الأصدقاء وحصل على جائزة، نكليك عليها. بعد واش نديرو؟ تنسخ هذا الرابط نتاعك، قال لك الرابط إحالة، تكليك على رابط إحالة. ومن بعد واش دير؟ تروج هذه الرابط نتاعك، تروجه تحطه في الفيسبوك، في اليوتيوب، في الانستغرام، في اي جميع المواقع حتى التيك توك. وكذلك تنسخ هذا الكود تنسخه وتعطي صديق نتاعك، كل ما يحمل التطبيق من الرابط نتاعك ويدير الكود نتاعك ويفعل حساب بطاقة التعريف الوطنية ويطلب بطاقة افتراضية رودو باي ب10 دولار، نسبة الأرباح خاوتي عندك 2.51. وكذلك صديق نتاعك اللي يسجل يعطوا له 5 دولار مجانا بدون أي مشاكل. خاوتي ما تضيعوش هذه الفرصة، لا تعوض. مرة فاتت درت فيديو عليها خاوتي، ربحت تقريبا 50 دولار، معناها حوالي بدينار جزائري 1,000,000 في 24 ساعة بدون أي مشاكل. أصحاب القنوات على اليوتيوب يقدروا يديروا عليها فيديو وكذلك يجيبوا الأرباح خيالية. فهمتوا خاوتي؟ بهذه الطريقة. وتقدر حتى تجيب في النهار تجيب 100 دولار، معناها حتى تجيب زمنين إذا كنت قافز وشاطر تقدر تجيب حتى 3 ملايين 4 ملايين. فهمتوا خاوتي؟ لازم لك واش دير؟ تفتح صفحة في الفيسبوك ودير الترويج، والقاشي يبدا يدخل بالرابط نتاعك تجيك نسبة العمولة بهذه الطريقة. خوتي عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس يصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.